السلام عليكم. عليكم السلام، تفضل. شنو المشكل ديالك؟ دكتور، هاد الايامات وليت كنعاني واحد الاضطراب انه كنكون ناعس كنفيق مخلوع وكنحس براسي مرخي، والضغط القلب ديالي كيضرب بواحد الشكل اللي هو كبير، وما عرفتش شنو واقع لي. واش كتعاني بشي مرض؟ لا. كتشرب شي دواء؟ لا، حاليا ما كنشربش شي دواء، ما عمري ما كنشرب شي دواء. كتعاطى المخدرات؟ اه، بلي بالكارو. يمكن هذاك هو السبب ديالك، لذلك خصنا نعملو واحد التحاليل فورية غنكتبهم لك وتمشي تجيبهم. صافي دكتور، انا اليوم نجيبهم. هكا تجيبهم لي في اقرب وقت. صافي، شكرا دكتور، انا نجيبهم لك. ما كاين حتى مشكل. دخل. السلام عليكم دكتور. عليكم السلام. هاتيك التحاليل اللي طلبتي مني نديرها. شوف. نقول لك اسيدي واحد الخبر، وخصك تكون النفسية ديالك قوية في هذا اللحظة. شنو هو دكتور؟ كتعاني من واحد المرض الا وهو سرطان الدم، والسبب ديالو هو التدخين. الاخوان، نتمنى تكون الفكرة ديال الفيديو وصلتكم. هذا الفيديو توعوي اللي كيهضر على التدخين والمضاره اللي يقدر يسبب لكم الجسم ديالكم والامراض الخطيرة اللي يقدر يؤدي ليها، ولهذا حنا الفيديو درناه باش لا للتدخين، وبزاف الناس راه يقدر يقطع، راه كاينه مع تطور التكنولوجيا والطب راه كاين بزاف الوسائل باش تقطعوا. كنتمنى الفكرة تكون وصلت، وال max partage. السلام عليكم.